أين أمي؟ علي، والقران ما اجيب المطعم بعد. أنا وياك. خلي الشيء، خلي ينبح مثل الكلب، ادعي عمي على شوفي ما افتح. شنو ما يفتح؟ اول. شنو؟ والله يفتحونه. راح يجون. صوت شنو يمه؟ هو من ورا كل شيء ماكو، هسه راح نطلع. انا راح ادق لهم، غير انا قاعد ادق لهم بالانذار، هسه راح يجون. راح يجون. ايش بيك؟ هم يسمعونا غير بصفه؟ ما بصفه هم. ها جاي يحجون. ها عيني. يلا بسم الله. شوف شلون نرجع على نفس السوري.